حين تتأمل الطبيعة تدرك أن الجمال ليس مجرد مظهر، بل هو رسالة هادئة من السماء. الأشجار تتمايل كأنها ترقص تربة، والطيور تغني وكأنها تسبح، والجبال شامخة تروي حكايات العظمة، والسماء تمطر سكينة على الأرواح المتعبة. كل تفصيلة في هذا الكون تنطق بجلال الخالق. ما أعظمها من نعم. هذا الجمال، هذا السلام، هذا الاتساق العجيب، كله من فضل ربي.